السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني كتير. عارفه بقالي كتير غايبه عنكم وما بنزلش فيديوهات، بس سامحوني والله. اولا الحمل كان مكسور، وبصوا مش مشجعني خالص على التصوير. ثانيا الجو بصوا تلج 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 عندنا، مش عارفه ايه السقعه ديت برضو مخلياني ما بصوا ماليش نفس للتصوير خالص. انا بكره الشتا جدا، يعني تحس بيبقى عندي اكتئاب كده فيه. انا بحب الصيف قوي، ففي الشتاء كده تحس مبقاش ليا بقى نفسي اعمل اي حاجه، عايزه كده اقعد ايه على طول كده اتغطى كده وما اتحركش ولا اعمل حاجه. فقلت ايه بقى، بصوا الفيديو ده انا كنت مصوره بقى لي كذا يوم، قلت امنتجه كده بقى وانزله. بقى لي كتير ما نزلتش على القناه، سامحوني بقى. باذن الله الفتره الجايه اكون متواجده معاكم على طول، ونبتدي بقى نجهز لحاجات رمضان ان شاء الله. بصوا بقى النهارده اعمل معاكم غدا كده بسيط، و... ونعمل بقى روتين كده في المطبخ. بقى لي كتير ما عملتش معاكم روتينات في المطبخ. بصوا اول حاجه كده هعمل اللحمه دي هسلقها، بس الاول بشوحها بحاجات كده. بصوا حطيت ايه نص معلقه سمنه كده، ونزلت بقى باللحمه، وحطيت طماطميه مبشوره وبصلايه مبشوره وشويه ملح فلفل اسود، شويه بهارات مشكله، وواحده مرقه اللي هي الفوريه، واللي هي المكعبات بتاعه اللحمه دي حطيت نص واحد. كل ده على اللحمة وقلبتهم كده عليها لحد ما شكلها اتغير كده. يعتبر ايه بقت داخلة، يعني شكلها كده لونه اتغير، ما بقاش احمر، بقى اللون اللي هو اللي عامل زي الرمادي ده. وتحسوا نزلت المية بتاعتها يعني وشربتها. حطيتها بقى دلوقتي، هحط الحلة ديت حطيت فيها بصلاية واقلبها كده لحد ما تحمر. هعمل صلصة للبامية، انا هعمل بامية النهاردة. هقلبها بقى وبعدين احط معاها فص توم كمان واقلبها لحد ما تحمر. بصوا يا حمرت اهيت، هي الكاميرا كمان مطلعاها يعني غامقه شويه، هي لونها ايه حمرا كده عادي. نزلت بقى عليها بالطماطم، حطيت معاها فص ثوم زي ما قلت لكم، وحمرته مع البصل ونزلت بالطماطم. بس اديتها تقليبه كده وهغطيها بقى واسيبها ايه تتسبك. اول ما اتسبكت بقى حطيت عليها باميه ديت، باميه بسمه من اللي هي بالفروزن. جايباها اللي هي الحجم الصغير، برضو هي طالعه في الكاميرا مش عارفه كبيره ليه، بس انا كنت جايباها بصوا اللي هو اصغر مقاس في الباميه في الكياس بتاعه بسمه دي. الكيس كنت جايباه تقريبا ب24 جنيه. حطيت بقى الباميه كده عليها، وكنت عامله لها كمان طشه اقول لكم عليها دلوقتي. ده ايه ده الاول قلقاس كده، برضو كنت جايباه اكياس كده بسمه. كنت في السوبر ماركت يعني، قلت اجيب ايه اكياس كده. كنت انا موريهم لكم لما كنت في كارفور. حطيت الشوربه وحطيت فيها القلقاس ومكعب مرقه، او مرقه اللي هي الفوريه بس. وبيكون جاي معاها كيس سلق كده، انا حطيت بقى السلق. نزل الميه بتاعته وتحسوا ايه ابتدي يتحمص كده. حطيت معاه فص توم وقلبته، وبعدين طشيت بيه القلقاس وسبته يغلي مع بعض غلوه وطفيت. وعملت كمان رز، وعملت بتنجان بقى كان تحفه تحفه. والشوربه بقى ديت بجد جربوا اللحمه بالطريقه اللي قلتلكوا عليها دي، ان شاء الله تعجبكم جدا جدا. انا اختصرت معاكم يعني، ما عملتش كل التفاصيل بالظبط عشان كنت عامله الاكل ده معاكم قبل كده. اللحمه بس عشان تقريبا اول مره اعملها معاكم، فايه وريتها لكم بالتفصيل يعني عملتها ازاي. انا حطيت طبعا اللحمه بقى على الميه اللي كانت بتغلي، ووطيت عليها لحد ما استوت. اما خلاص استوت حطيت لها ملح وطفيت عليه. هقول لكم بقى دلوقتي على الطشه بتاعه الباميه كده وانا بغسل معاكم المواعين. بجد بتودي الباميه في حته تانية، بتديها طعم تحفه. انا حطيت الباميه زي ما وريتكم كده على الصلصه، ورحت حاطه لها شوربه. غليت بس ايه غلوه ولا غلوتين كده بالشوربه. كنت انا بقى ايه فصين توم وقرن فلفل حراق كده، دقهم مع بعض زي الدقه بتاعه البتنجان كده. خدتهم بقى وحطيت حته سمنه كده صغيره في اي حاجه.
وحطيت معاهم التوم بالفلفل ده، وشوحتهم مع بعض شوية بالسمنة كده، ورحت حاطة البامية في طاجن وحطيت عليها الطشة ديت بقى ودخلتها الفرن. وبجد بقى دوقوا احلى بامية، كانت طعمها سكر سكر كده. جربوها ان شاء الله تدعولي. هي يعني تركية بسيطة خالص بس تفرق جدا في طعم البامية. واسيبها اغسل المواعين، بقالي كتير او ما عملتش معاكم روتين كده في المطبخ. اغسل كده معاكم المواعين ونخلص نشطب كده المطبخ. بجد السقعة بتخلينا نبقى كسلانين وملناش نفس نعمل اي حاجة. امتى بقى الشتا ديت تخلص كده والصيف حبيبي يجي. كل سنة بقى وانتوا طيبين. خلاص يعني شعبنا هو هيهل علينا. فاضل 7 ايام على رجب. النهاردة تقريبا 23. يوم الجمعة بإذن الله هيكون ليلة 27. ليلة الإسراء والمعراج. ادعوا كده فيها كتير يا بنات. يعني بيقولوا الليلة ديت اللي يعني انتهت فيها الأحزان بتاعت سيدنا محمد. ربنا كده يبدل أحزاننا كلنا بأفراح يا رب، ويحقق لنا كل اللي بنتمناه. بإذن الله بقى أول ما يهل علينا شعبان كده نبتدي بقى نجهز بقى رمضان بإذن الله. أعمل بقى معاكم تفريزات وهنعمل حاجات حلوة أوي مع بعض، وتنظيفات بقى وحاجات كتير. إن شاء الله زهقكم بالفيديوهات الفترة اللي جاية. بس ادعولي كده تشجع واقدر اقوم اصور، عشان بجد مش عارفه ايه اللي حصل لي من حكايه التصوير. ما بقاش ليه نفسي اصور خالص خالص. بصوا دلوقتي بقى ابتدي اغسل البوتاجاز. الحوامل بتاعته كده غسلتها الاول. بجد الحوامل اللي ظهرت دي تنظيفها صعب جدا. يعني انا بغسلها على طول كده، وبرضو بيكون فيها حاجات سودا كده بتغلبني جدا في الغسيل بتاعها. واغسل كمان البوتاجاز. وعملت كمان الازاز بتاعه. الازاز دي يعني لازما يوميا كده يتعمل. ما اتعملش بيكون متبهدل خالص. بجد مجنني في الغسيل بتاعه الازاز بتاع البوتاجاز اكتر حاجة. مين بقى اللي كان صايم النهاردة؟ انا كنت صايمة النهاردة. انا بصوم الحمد لله الاثنين والخميس، وكنت صايمة برضو 13 و14 و15. ربنا يتقبل يا رب مننا كلنا. هلمع كمان العلب بتاعة التوابل دي وارجع احطهم تاني. واعين بقى الكستر الخوص والتاني الخشب ده وعلب السكر والشاي وامسحهم كده وامسح الرخام وارجع ارجعهم تاني. كان بقالي يعني بقالي شوية وما بغسلش المواعين. بنتي والله ربنا يبارك لها يا رب هي اللي كانت بتغسلهم. فقلت اتشجع كده بقى واقوم اعمل لنا المطبخ. بصراحة بفرح جدا لما بعمل لنا المطبخ كده، بحس يعني يعني بصي يا بنتي مهما عملت بنات الاتنين يعني ما ممكن اي واحدة فيهم تغسل المواعين. مهما عملوا مش عارفة ما بقتنعش غير لما انا اعمل حاجة كده بايدي. آه بصوا بقى رجعت الحاجة زي ما شفتوا، وغسلت بقى بقية الرخامة كده وامسحها. والزرع بقى ده كنت شايلة الزرع كله اغسله كده عشان كان متطرب. اغسلهم وارجع احطهم تاني مكانهم. بس واغسل بقى الجزء بتاع الرخامة ده والصفاية كمان بتاعة المواعين. هغسل بقى الحيطة كده الورق الفوم جد حلو جدا يا بنات. انا مركباه اهوت. بصوا داخله في سنه. يعني انا مركباه من شهر شعبان السنه اللي فاتت. داخل في سنه اهو ما شاء الله جميل. مجرد ما بغسله كده بشويه فرع على كلور يعني، على شويه صابون كده وميه، بيكون ابيض وشكله جميل اكني لسه مركباه. بجد حلو قوي. بس وعلبة الصابون بقى كمان غسلتها. بس كده نكون خلصنا المطبخ.